This week اليسا امبارح سبق وعدت انه رح احكي شوي عن الجوائز تبعولها. اليسا اول جائزة لها كانت ال music award، كانت عن البوم احلى الدنيا، هي كان صدر عام سنة 2004، وحصلت على اول World Music Award من وراء هيدا الالبوم. وكمان حصلت على ثاني music awards بالبومها بستناك اللي صدر عن شركة، اللي صدر سنة 2006، اكيد من انتاج شركة روتانا. مزبوط، عم نشوف نحن ورانا اغنية اليسا لو تعرفوه. لو تعرفوه اكيد. هيدي يعني هي كذا مرة ربحانه ال World Music Award مثل ما عرفت. صح، مرتين عن كليبين. وكمان بدي اقول لك شغله فليب، انه بسنة قلنا بسنة 2005 و2006 ربحت هالجايزتين، وبذات السنة كمان ربحت ال Murex d'Or كافضل مغنيه لسنه 2008، وحصلت على افضل جائزة افضل مطربه عربية. حلو حلو. كثير جوائز، جوائزها لسه عم بتفوق وهيك وعم تكبر. بعد كمان في جوائز هلا بذكرهم، بس خلينا نشوف الكليب. في عنا اكثر جوائز، لكن خلينا نشوف لو تعرفوه للفنانه اليسا. وكريستال عندها اخبار لكم، نحن كمان، انا كمان عندي اخبار لكم، فخليكم معنا.